السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدرسة مصباح العلوم زي نجوم السرر وفاره أرار أستاذ لبين قاجي الله الرحمة لياره. مدرسة مصباح العلوم زي مدرسة مصباح العلوم زي نجوم السرر وفاره أرار أستاذ لبين قاجي الله الرحمة لياره. مدرسة مصباح العلوم زي كيشون درجة تعليم صالر مدرسة روفاره الله الرحمة جارية سيروهنجا كنفر بيتاره. كيشون درجة تعليم صالر مدرسة روفاره الله الرحمة جارية سيروهنجا كنفر بيتاره. مدرسة مصباح العلوم زي مدرسة مصباح العلوم زي نجوم السرر وفاره أرار أستاذ لبين قاجي الله الرحمة لياره. مدرسة مصباح العلوم زي برمس إنجليش أرى أردو عربية لياره. روهنجا علم جارية سيارة مدرسة بيتاره. برمس إنجليش أرى أردو عربية لياره. روهنجا علم جارية سيارة مدرسة بيتاره. مدرسة مصباح العلوم زي مدرسة مصباح العلوم زي نجوم السرر وفاره أرار أستاذ لبين قاجي الله الرحمة لياره. مدرسة مصباح العلوم زي مدرسة مصباح العلوم زي نجوم السرر وفاره أرار أستاذ لبين قاجي الله الرحمة لياره. مدرسة مصباح العلوم زي دو يزر ترى قاجي أرار أستاذ قاله أجف جانت جارية سي مدرسة بيتاره. مدرسة مصباح العلوم زي كمتي روفاره بين قاجي أرار أستاذ مفتي نعم الله صاحبه. مدرسة مصباح العلوم زي محنة قاري فالنفار أرار أستاذ قاله هندي لشندر تعليم صالر مدرسة بيتاره. محنة قاري فالنفار أرار أستاذ قاله هندي لشندر تعليم صالر مدرسة بيتاره. مدرسة مصباح العلوم زي مدرسة مصباح العلوم زي نجوم السرر وفاره أرار أستاذ لبين قاجي الله الرحمة لياره. مدرسة مصباح العلوم زي مولاي مشتر ركي يا روي
مدرسة روفاره مدرسة رفوان تركي أيسر الله رحمة لياره مولاي مشترك آرو مدرسة روفاره مدرسة رفوان تركي أيسر الله رحمة لياره مدرسة مصباح العلوم زيان مدرسة مصباح العلوم زيان جمع السارة روفاره أرى أستاذ لبن قد الله رحمة لياره مدرسة مصباح العلوم زيان 2017 بنا قد أرى أستاذ قاله آج فجان تو جاریا سے اللہ مدد لیاره 2017 بنا گوجه آرار استاد کاله آج فجان تو جاریا سے اللہ مدد لیاره اتفاق تکیو مارا بیاگون اتفقت يوم رابع زار مدرسة بيتاره إن شاء الله الله رحمة أيبو عرار فاره مدرسة مصباح العلوم زيان مدرسة مصباح العلوم زيان جمع سارار فاره أرى أستاذ لبن قد الله رحمة لياره مدرسة مصباح العلوم زيان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.